الرئيس اشار اليوم بالحرف الى الفساد اللي كيتجلى من جماعات عين حروده، اذا فساد الكرسي وفساد المنظومه اللي كاينه في عين حروده اللي ظلت سنوات عزه. بقى راه حلوب لكل من هب ودب، لقى راه حلوب لكلمه لا ارى مانعا في العشوائي، بقى راه حلوب لكل من يعرف الرئيس الجماعه. ولكن اعتقد شخصيا ان الرئيس محمد هاشاني جاء للتغيير، والرئيس محمد هاشاني انسان ما عندوش مع الرشوه. حنا كمجتمع مدني كنعرفوه وصح مزيونه بالامور في الرشوه على مستوى البيرمي ضابطه ما حتى واحد كياخذوا فابور، على مستوى الرخص فابور، على مستوى بزاف حوايج. هاشاني بغى يوضح للساكنه كنعرفوا مزيان لانني كنت معاه، كيبغى يوضح المشاريع المستقبليه للوبي الفساد الانتخابوي كيراهن على 142 هكتار، بمعنى الرخصه كتعطى ب 5000 درهم، بمعنى بيرمي ضابطه كتعطى ب 10000 درهم، هذه بلغه النوار، بمعنى استغلال الملك العمومي، بمعنى التغاضي على الكراء باش ما يدحلوش الضريبه. شحال ديال الفلوس بمراق الملك العمومي، من الباركيناج، من على التجزئات السكنيه اللي غتبنى 75 تجزئه سكنيه في لانوفيل فيل 50% فيها للسكن. وكنعرفوا المتر كاري شحال كتاخذ له بيئه الفساد في السكن، غتكون باقي طرق وممرات. واش التدوينه ديال الرئيس هاشاني واش عندها علاقه بالحمله ديال تحرير الملك العمومي؟ لا اعتقد حمليه هاشاني عندها علاقه بمجموعه من التدوينات الانتخابيه الذين يتسابقون على الكرسي فقط، بان الكرسي كيساوي في عين حلوده 5 الملايير، لان عارف من غيجي بها. كاين مشاريع هائله في زناتة، يجب ان تكون لزناتة استغلال انجاع وليس للوبيات فساد اللي باغيين كيبريباريو الانتخابات باش ياخذوا باش يشريوا الكرسي ب 5 مليون. وهذا نداء المواطن باش يكون فاطن على مستوى القرار. الحمله هذه واش غتكون واسعه، يعني غادي تشمل جميع اللي محتلين الملك العمومي، او لا انها اليوم غادي تقتصر على هذا الشارع؟ اولا نؤيد مجهودات السيد القائد المحترم، شكرا جزيلا، والقوات المساعده والناس ديال الدرك الملكي، والتفهم كذلك للناس اللي عندهم الاكسبلوطاسيون ابيزيف. خاص يكون تفهم، لان المواطن ما كيلقاش موطع قدم، لان الناس الفراشه التزموا نوعا ما، الفقراء ولا الدوارجين ولا الامل التزموا، الناس الكبار عندهم محلات ما التزموش وبقاو غاديين في التمادي، صديق ليكستونسيون على الاكسبلوطاسيون ابيزيف. الور هنا حنا اللي كنتمنوا كمجتمع مدني مراقب غنراقبوا العمليه بترخيص مع السيد القائد، ولا اقتضى الحال من عند وكيل جلاله الملك على مستوى التصوير وعلى مستوى البيانات وعلى مستوى التقارير، حتى تكون العمليه منصفه للجميع ولا تستثني اي حد، ليكون الرضا. هذا هدفنا انطلاقا من الديمقراطيه وهيئه تكافؤ الفرص للجميع. شكرا. 25 ابريل 2010 الجماعي والمقرر كيحدوا مقرر باللغه الديمقراطيه. اي محل ما عنده الصفه ديال الترخيص خاصو يغلق، عا باش نشوفوا عا الصحه، عا باش الملك العمومي. سوف نراقب العمليه على مجموعه من المقاهي اللي فيها فساد حقيقي، على مجموعه من الاشياء اللي فيها تمادي حقيقي. نتعاطف مع الفقراء اصحاب الفراشه اللي فيهم مواكبه حقيقيه في السوق النموذجي. نتضامن كذلك مع الفئات المهوزه، لكن الاغنياء الذين راكموا اموال طائله في عين حروده فاليوم خاصنا نتحاسبوا معهم. الفلوس اللي كانوا كيستغلوا خاصنا نعرفوا شكون لما كتعطى. السلام عليكم. اولا وقبل كل شيء كنبغي نشكر الجريده الالكترونيه المحمديه بريس على المجهودات ديالها، على هذه الاستضافه ديالها. حنا كنتواجدوا الان بشارع المغرب العربي. كنشكروا المجهودات ديال السلطات المحليه وعلى راسهم السيد القائد المحترم والسيد الباشا على هذه المجهودات الجباره اللي كيقوموا بها هنا في شارع المغرب العربي، لان تحرير الملك العمومي خاص يكون من مده، وهذا شرف لينا حنا وشرف المنطقه، لحقاش حتى المواطن الزناتي ما كيلقاش علاش يتمشى، يعني باش غيطلع فوق الرصيف، يعني ما بقاش ولا كيتمشى فوق الكودرون. يعني هذا شيء خطير لما يحوز في النفس. وانا كمجتمع مدني كفعاليه مجتمع مدني بصفتي كرئيس جمعيه سواعد الخير التنميه المستدامه، ارتأينا وراسنا الجهات المعنيه بالامر عده مرات، ماشي مره ماشي جوج ماشي ثلاثه، عده مرات راسلنا، ولكن للاسف الشديد ما كان واحد التواطؤ كبير. ولكن اليوم كنأيدوا السلطات المحليه ورجال الدرك والقوات المساعده واعوان السلطه على هذه البادره الطيبه اللي كيقوموا بها هنا في شارع المغرب العربي. نعم. خلي المقرر كتلقى بلا كاين الفراشه بزاف، واش كاين شي مبادره شي مركب سوسيولوجي دار في عين حروده على مستوى الامان وعلى مستوى قرب الدرك الملكي؟ بالنسبه لصحاب الفراشه، البديل صحاب الفراشه، بان البديل اللي كيصحاب الفراشه وهو السوق النموذجي اللي كيتواجد بقرب الدرك الملكي. ولله الحمد، الحمد لله، يعني حتى السلطات المعنيه بالامر على هذا الملف هذا خرجت السوق النموذجي للوجود. رئيسها ما بقات شي اجراءات قليله، رئيسها باش الناس ديال الفراشه يتحولوا الاماكن ديالهم مزيانه، لحقاش هما معانا في هذا الشارع المغرب العربي وقضوا واحد السنين طويله. تنطلبوا من الناس مسؤولين باش هما ياخذوا بعين الاعتبار
هاد الناس هادو ما يبقاوش متهمشين هذا السكه، وغيكون واحد السوق اخر اللي غيكون قرب السكه الحديديه، غيكون واحد السوق سما تابع لمجلس الجماعه ديال عين حروده. بصفتنا حنا كفعاليه مجتمع مدني كنطلبوا من رئيس جماعه عين حروده باش يكون واحد السوق يكون يبقى رسمي، الا وهو ابار السوق النموذجي. لان السوق النموذجي كنشوفوا كيف كتعرف الجميع، كاين السوق خارج الجماعه عين حروده، الجماعه الحضريه خارج لهم هذا السوق النموذجي. كنشكروا السيد عامل على هذه المبادره الطيبه، وكنشكروا رجال السلطه واعوان السلطه والسيد القائد المحترم والسيد الباشا وجميع المنتخبون، كنشكرهم على هذه البادره الطيبه لان كانت بادره رائعه. وهذا الشيء هذا كامل حنا كنخدموا في الصالح العام ديال ابناء المنطقه ديال زنازه عين حروده. هذا هو الاسم الكامل. الاسم الكامل بلالي مصطفى، رئيس جمعيه سواعد الخير للتنميه المستدامه واطار رياضي. السلام عليكم عزيز مدير فاعل الجمعوي. اليوم حنايا تنشكروا السلطات المحليه في عين حروده على المجهودات وعلى الملك العمومي اللي تيحدوا لنا هاد اللوبيات ديال الفساد اللي تيجيو يديو الفلوس من عين حروده تيديهم اتجاهات اخرين. حنا قتلونا قهوه بقهوه، الشباب ما دايرين ليله خدامي لا والو، تينوضوا مع الصباح تيتماو غاديين تيجيو القهوه. عين حروده ما كاينينش شي خدمه، ولاد عين حروده ما تيخدموش، تيجيبهم القهاوي يخرجوا علينا من المقاهي وداروا لنا الملك العمومي. اذا تشكروا السلطه الاداريه والمجلس البلدي على راسهم هاشاني والدرك الملكي والسيد القائد الملحقه الاولى، ان خاصها تكون مراقبه، وتتمنى بالجميع المقاهي يتمسوا باش كل شيء تكون مراقبه وكل شيء يكون ديال الحيط والحضار، ونديروا مراقبه اخرى هي ديال الكمامات كذلك والتعقيم، بان عين حروده جايه مشروع ديال مدينه زناتة الجديده، هي مشروع لابناء المنطقه وابناء زناتة. عاوتاني نقولها ماشي يصيفطوا ولاد عين حروده يموتوا ويجيبوا لنا وحدين من ورا البحر يسكنوهم هنا ويعلموهم، والناس ديال عين حروده غادا تموت هنا. اليوم تنشكر جميع السلطات على هذه المجهودات، وتنشكر الصحافه والاعلاميين على المراقبه ديالكم، والسلام عليكم. عزيز مدير. السلام عليكم. حمله زعما راه مزيانه، كنشوف قائد ديال عين حروده ورجال الدرك الملكي والمخزن، زعما حمله مزيانه شارع العربي، وحتى كتشوف الاخ خالد دابا ولا النظام هنا في الشارع العربي كلشي ولا مزيان الحمد لله. هادشي اللي كنتمناو، الشارع يكون نقي ويكون زوين. حتى شي حاجه هاد الناس هادو جاو على غفله، مخلصين القوانين ديالنا، مخلصين كل شيء. قال لك الساريات تخويم، ولكن على الاقل يعلمونا بعدا، يعلمونا بواحد نهار ولا شنو، يقول لك حيد هذا الشيء ديالك. دابا انت كتشوف السلعه كيفاش دايره، شوف المحل كيفاش داير لداخل، شوف الروينه كيفاش دايره. ما قانون ما والو، هذا ماشي قانون. المساحه راه كنخلصوا حنايا، رانا مخلص مشات لي لدار الضريبه من يولو 700,000 فرانك. الوراقي مجموعين عندي في الكوفر كاينين، ما علمناش هاد السيد، يعلمونا على نهار بعدا. انت كي غدير تتخوي هاد الشيء هذا، شوف السلعه، شوف كي داير الحاله، شوف دخل ضرب على المحل، شوف كي داير. شوف كيجي كيقول لك حيد دابا هاد الشيء هذا، حيدو كدير لي تتحيدو. يعلمك بعدا السيمانه، يقول لك هاد الشريف هاد الشيء خصو يتحيد. وعلاش حنا كنخلصوا هاد الجماعه؟ علاش؟ الوراق راه واحد كلاسور تما، راه جا ندير الصباح قال لك باش تخلص، هاد الكلاسور راه كاين تما. هاو الصباح هذه البارح جاتني، ها هي بما خاصك تمشي تخلص. ها هي قرا هذه يا استاذ، انا ما قاريش اشنو فيها. عندك وهي عندك رد البال الدراري. يلا غنمشي نخلص، دايرين فيها 15 يوم باش نمشي نخلص. هذه جاتني البارح هذه. 15 يوم هذه جاتني البارح. غير قانوني، ولكن بصفه غير قانونيه. كتبين الاخبار يقول لك تقتلوا الملك العمومي بصفه غير قانونيه لهذا الحكم. لا انا دافع ورقي، انا كل شيء عندي هنايا انا. تخلص من الدوله بعد قدامك كاين مشكل. انت كل شيء انا دافع، كنخلص ورقيه شتيم. ومن يولو 700 بدار الضريبه ما خلصتوش، انا صايبتوا لي لدار الضريبه. دابا حاليا هذه غتمشي للدوله في الدار تخلص ياك؟ ونخلص ما كاينش مشكل. غنخلص، ولكن ماشي قانون يعطونا 100 رونس على برا، كدير هذه السلعه ما فهمش، ويعلموك على القله بعدا.
الخساره اللي وقعت دابا وخساره راه خونا ومخلطه كل شيء، حتى الخونه كاينه دابا تجمع الجو وقع عليك من جا كل شيء كله يهز شي يدخل معاك شي يدي. الناس اللي عاونوك في هذا ما كاين حتى واحد على غفله الدراري باقي معيدين الخدامه في البلاد. دابا اش كطالب بحال واش انت بصراحه يعطيني 100 ونص على برا فين نخدم 100 ونص نخدم. انا مستعد نخلص، انا محالي بحال القهاوي دابا ما محايدينش ليهم، انا مستعد نخلص يجيني يخلص من يولو 700 دار الضريبه مشيت دابا ندير شي حاجه كيخلص هذه ديال الملك العمومي. الحمله واش جي بزاف غير على العطاره ولا تحب القهوه؟ وهذا الشيء كيبان لي انا صحاب العطاره وداك هما القهاوي ما هادرينش معاهم، هذا الشيء اللي كيبان لي. والقهاوي راه كلشي القهاوي هما اللي مستغلين، حنا قلنا عطيناها 100 ونص خلص، ها انت صيفط لك ورقه باش تجي تخلص ونجي نحيد لك هذا الشيء. ما فهمتش، ما بغيت نشرحها لك كيفاش ما فاهم. يلا القهوه طالبوا ب 100 ونص 100 ونص قانونيا، هذه ما مشيت كتعطيها للدوله قانونيه ديال اذا الناس اللي كيفوتوا فوق 3 متر 4 متر لا ما خداماش، لا هذيك انت بصراحه كتشوف هذا الشيء ولا لا؟ لا كنشوفوا، ولكن انا 100 ونص ديالي يعطيه لي علاش خدم على برا. واش كاين دابا الناس هنا حال كاين اللي محلات اللي هي عندها 3 متر كتجاوز القانون، يعني 100 ونص كدير 3 لا 3 كاين اللي كيديرها، كاين ماشي دابا انت ساكن هنا شنو بالك في هذوك الناس اللي كيديروا 4 متر و5 متر؟ لا ماشي قانوني داك الشيء. الطوموبيلات بزاف لا هذاك ما قال السي صالح الساكنه ولا لا صالح؟ لا ماشي بصالح ساكنه هذا الشيء، لا ماشي بصالح ديالها. خص يكون نظام، نجي نخلص قانون ديالي باش تهضر معايا نعطيك وريقات، اعطيني 2 متر ولا 100 ونص ديال الملك العمومي، واش انا كنخلص وما كنستافدش منه؟ راه عيب. مرحبا، الاسم كامل؟ ابراهيم المنور من عين حروده. السلطات ديما كتبغي تحرك وكتحرك، ولكن كاين عراقيل اجتماعيه كان ديال الفراشه. دابا السوق النموذجي تقريبا مجدود، السلطه الاقليميه والسلطه المحليه واعيه بهذه المسؤوليه، السيد الرئيس كذلك واعي بهذه المسؤوليه، ولكن راه كاين خاص غو كالكيل ديال الملك العمومي، لان حركه السير والجولان المواطن عنده حقه، المراه عندها حقها، اي واحد عنده حق في الملك العمومي، وبالتالي استغلال الملك العمومي بطريقه ابيزيف اما مرخص له الرئيس يقدر يحيدو في اي لحظه، الا ما كانش مخلص كيخلص، وكنطالبوا حنا بغو كالكيل ديال الاكسبلواتاسيون ديال استغلال الملك العمومي، باش نعطيو لاي حق حقه. نطالب ايضا من مجموعه من المقاهي اللي يدخل لهم السيد القائد ويشوف الكمامه ويشوف لاكافات ويشوف درجه العشوائي ودرجه الفساد في عين حروده اللي كتلم اموال طائله، وحنا كنعانيو كمناضلين. في هذه الاشكاليات كل شيء شارع المغرب العربي، جميع المقاهي، كل شيء، جميع المحلات التجاريه، حنا مراقبين العمليه ونواكبوا واحد الوكيل الامن المالك لا قضى الحال، لاننا مدينه ايكولوجيه خاصها تكون علامه الدار من بابها، مدينه خاصها تكون نقيه. الا ما قال سوقنا ما يجي يكون واحد اخر، حنا مناضلين في هذه المنطقه، ولكن باش الناس من هنا دير فلوس وتشيل البرنوسي وتشيل المحمديه وتوسخ لنا عين حروده، ما نقبلوش وبناء المنطقه معطلين، بقاو مقابلين على القهاوي ودايخين قهوه قدام قهوه حدا قهوه حدا قهوه بزاف. اذا خاص تقنين العمليه باش الشباب ينوضوا يقراو، الشباب يتملكوا المشروع اللي جاي. راه حنا غنوليو ضحكه في القبيله وضحكه امام المدن، لان عندنا مشروع هام بالتملك ديالو بالافاق المستقبليه في تكوين شبغيل ومرافق ل 142 قطار اللي عندنا دابا. حنا عندنا مرافق شكون اللي مأهل لها في الشباب؟ حتى واحد الشباب ولا دايخ مسكين بكرطه القهاوي، وبالتالي فالقهاوي عندنا مشكله والملك العمومي عندنا مشكله. المواطن اقول انطلاقا من منظومه السير والجولان والمجال، المواطن العادي ما بقاش عنده موطئ قدم. اذا هنا هذه الحمله كتدخل في اطار تنظيم المجال بالتحسيس اللي كيسهر عليه السيد القائد المحترم. واظن شخصيا ان السيد القائد المحترم القائد حسن سفياني انسان طيب جدا، له من المهارات في التدخلات المرنه والتدخلات فورسي ما يؤهله لقياده العمليه بشموليتها. كيف التتبع الكبير ديال المواطنين بعين المجتمع مدني كل شيء العمليه هذه اعطيهم اراء اللي كيرحبوا بها، الرؤيه ديالك؟ حنا كمجتمع مدني حنا مع المواطن العادي. المواطن العادي خاصو منين يدوز، المراه ما عندهاش منين يدوز، لابيلاس ما عندهاش منين يدوز. شكون اللي كيستغل هذا احتيال الملك العمومي؟ واش الدرويش كيستغلوا الغني وكيعيش تحت الظل وكيجمع فلوس صحيحه وكيدي من البلاد وكيخلي عين حروده معفنه، كتعذب كازا تكنيك، كتعذب الجماعه، كيتعذب مواطنين، كنتعذبوا حنا كمجتمع مدني. الا بغينا نديروا عمليه نظافه كنوحلوا، وبالتالي حنا اللي كنطمحوا لهذه العمليه تكون بشكل شمولي، وما كرهناش مكتب حفظ الصحه يدخل على الخط
وما كتبناش المسائل الاحترازيه ديال كورونا تخط بعين الاعتبار في هذا الاتجاه، لا لشيء الا لضمان ارواح عين حروده وضمان تنظيم المجال على مستوى هائل جدا، احتراما لمنظومه اخلاقيه مجاليه واحتراما كذلك لقواعد السير التي تعطي للراجل حق الاسبقيه. انت كفاعل جمعوي وهذه الحمله ديال تحرير الملك العمومي واش غتشمل الجميع ولا غتقتصر فقط على العطاره؟ اذا بسم الله الرحمن الرحيم. كنبغي نشكر محمديه بريس على هذه الاستضافه هذه. فيما يخص تحرير الملك العمومي كنطلبوا من السيد القائد والسيد الباشا ورجال الدرك الملكي انها تكون حمله شموليه، ماشي غير على اصحاب العطاره او اصحاب الملابس، بغينا تكون شموليه وتكون في جميع المقاهي شارع المغرب العربي انه يتحيد منه الملك العام. احتلال الملك العمومي خاصو يتحيد، لحقاش هنا ابناء عين حروده نزلاته حنا تنضيعوا هنا ومخير فيهم هنا. كيجيب البنات كتباع هنا في المقاهي، كتباع الهلوسه اكستا كتباع هنايا بجميع المقاهي. لا غير ما نعموش وكان غير ما نعموش. اذا انا بدون استثناء، اذا تحرير الملك العمومي خاصو يكون مشمول ويشمل على شارع المغرب العربي، شارع المختار السوسي، في السونتر ديال عين حروده باسرها. ما كنقولوش حنا غير كنختصروا شارع المغرب العربي بوحدو، لا، حنا كفعاليه مجتمع مدني في عين حروده حنا تيساهمونا، حنا مقصيين. اذا كنطالبوا من السيد الباشا والسيد القائد المحترم ورجال الدرك الملكي، هذا حق مشروع ديال المواطن. لا يمكن ان المواطن الزناتي كيتمشى في الكودرون. حتى الفكره ديالك. شكرا اخي خالد السغالي. اظن ان هذه الحمله اللي بدات السلطات واش غادي تفرقع الرمانه بصفه عامه بشارع المغرب العربي. بسم الله الرحمن الرحيم. مطلبنا اساسي منذ 2012 شوارع نظيفه القانونيه. نحن نتكلم على دولة الحق والقانون، تنظيم مجالي جيد للمجال. اليوم الحملة بدات، السلطات المحلية مشكورة، كنثيقوا في مؤهلات السيد القائد حسن السفياني، كنثيقوا كذلك في سي علي سالم الشقاف اللي غنزوروه، لأننا عندنا أشياء توصلنا بأشياء خصها تقال. وهشام المدغري العامل عندنا اشياء عرفنا شي اشياء تدور في الكواليس كاستغلال النفوذ وغض النظر والتغاضي على مجموعه من الاشياء اللي كتتعلق بالقانونيه. اولا مجموعه من المقاهي ما عندهاش تراخيص، مجموعه من المحلات ما عندهاش تراخيص. انا السياشاني هضرت مع الجوج غيفاء على الشرطه الاداريه. السياشاني لا اقول لك بالصديق ولكن بالصفه عضو هيئه تكافؤ الفرص، فاعل من جزاكم الله الخير، جزاكم الله خيرا، فاعل القرار 25 ابريل 2002. وما نبغي وانت الله يرحم لك الوالدين، هذيك الورقه اللي كانت في المجلس القديم لا ارى مانعا ديال البناء العشوائي حيدتها، جزاك الله خيرا. زيد كمل خدمتك، حيدنا الملك العمومي، طبق لنا القانون. اي واحد خارق القانون، وهذا نداء لاي مسؤول في عين حروده من لوبيات الفساد اللي كتحمي المفسدين، راه غنتعرضوا لكم كاملين. الى اقتضى الحال الوكيل العام للملك، المجتمع المدني ثابت وقائم، المجتمع المدني رقابه اجتماعيه. الى من يدعي ان مسؤول ما او شخصيه ما يحميه فهو خاطئ الى طاغ. المجتمع المدني سيراقب من خلال اللايفات ويراقب من خلال التقرير. سناخذ ترخيص من عند الوكيل الملكي ومن عند السيد القائد المحترم من اجل التصوير لحالات الاستثناء التي تعدت هذه الحمله، حتى تكون الحمله منصفه للجميع في اطار سياده القانون وتنظيم المجال وتكافؤ الفرص. زيادة على كلام سيد الأخ بلالي وسي مجير المشكور وكل الإخوان، نشكر بدورنا السلطة المحلية والدرك الملكي والقوات المساعدة، لكن بدورنا كآلة رقابية مجتمعية سنراقب أي صغيرة وكبيرة لا لشيء إلا لمحاربة الفساد والمفسدين وإتاحة الفرصة للراجلين وتنظيم جيد من المجال وسيادة القانون في دولة الحق والقانون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. كما قلت لكم قبل السي خالد سميتو ديك زلاتة نيوز، لان بصراحه كما قلت لكم كنتمنى من الله ان هذه الحمله ماشي تختصر غير هاد الناس كما قالوا، خاص هذه الحمله خاص تسهم جميع ديك المقاهي ولا اي واحد هنا في عين حروده خاصو تسم، لان حنا كما قال الغازي راه غنتبعوا الملف
كما قال غنتبعوا قضائيا ولا اقتضى الحال اننا غنمشيو على السيد وكيل الملك بمؤازره السلطات المحليه، غنوقفوا على هذه الحالات اللي كاينه وغنتبعوا اللي خاص كل شيء تشمل من المغرب العربي كامل حتى لتحت، وربما جميع المقاهي اللي كاينه بحال الحروده، باش ماشيش واحد النهار كيقول لك لا هذوك درتوا لهم هذوك ما درتوش لهم. خاص السيد القائد والسيد الناس ديال درك الملك وجميع المسؤولين اللي داروا هذه الحمله الله يجزيهم بخير. صراحه اول مره كنحسوا باننا كمواطنين حقيقيين، لان هذه الحمله اللي دار السيد القائد راه حنا كنحسوا الحمد ديالنا كيبورش، لان كنشوفوا السيد القائد دار واحد الحمله في المستوى، ولهذا كنتمنوا من الله من السيد القائد ولا دارك الملكي انهم يعموها على جميع المناطق، ماشي يضربوا واحد الجهه ويخلوا واحد الجهه باش من الناس ما يتقلقوا والو. وكنتمنى دائما السؤال حاليا كتعرف بان على مستوى عمل المحمديه بدايه وباء كورونا كنلاحظوا بان عين الحر دائما في القمه، الناس مصابين يعني بوباء كورونا. الراي دوك المجتمع المدني اولا كتحرم لك العموم، يعني كاين واحد مشروع مجتمع مدني من اجل محاربه هذا الوباء، سيرتو ان كاين دور حسن مستهدف كورونا، دور الحجر، يعني منطقه عين حرود خطر عليها كوفيد 19. شنو كان المجتمع المدني على مستوى عين حروده؟ بالنسبه لعين حروده ولله الحمد، حنا كورونا ماشي هي كاينه ماشي ما كايناش، ولكن الحمد لله المجهودات اللي دارت السلطات قبل هي اللي حدت من هذا الحال ديال عين حروده. على كتشوف عين حروده يلاه كاين واحد نسبه قليله الحمد لله، ومع ذلك ان حنا كمجتمع المدني بالنسبه لهذو الشباب العاطل غنديروا حمله في المستوى، حمله غنديروها ان شاء الله في هذا الاسبوع بمواكبه مع السلطات المحليه، وغنديروا حمله في المستوى ان شاء الله غتشمل جميع عين حروده، جميع المقاهي، جميع اي حاجه.